الهدروب الهدروب. هضرك يطول علينا المصيبة والحالة راح عليا. هو ثاني مدقدق كي حالتي، يطول ما ينوض. اهلا المقران، صباح الخير، العافية، جيت مبكر. الهدروق، اراك حيرتني اليوم، خرجت لي rapide تقول غير طفل صغير. راك معدول مسقم وتمشي بلا عصا. زيد زيد، كملنا انت ثاني بعين. الله يبارك، راك وليت مقدود، غير وري لي برك واش درت. يا انا من نهار اللي تعرفت على النعمي تعدلت حالتي. نعمي؟ واش يكون هذا النعمي؟ طبيب؟ مالا هذا ما يكون غير كياس. Non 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 non. مالا هذا ما يكون غير طولي، هذا اللي سقمك هكذا. لا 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 لا، لا. هذا نقطة بيع نتاع المطارح، يسموه رقوة الجنوب، عنده مطارح يدله، كي تنوض الصباح تنوض كي العود، ما عندك لا تعب في القوايم ولا سطر في الظهر. وشنو؟ اوش داني الرغوانايا؟ يا الحابس، النعمي هذا راه قهنا في بوت رفيس في الجلفة، 500 ويبيع سلعة زينة و garantie.